ألف مليون مبروك، خلصت امتحانات. ألف مليون مبروك يا يوسف. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. تم كلامنا وربنا المحمود وله المكارم في العلا والجود. فالحمد لله على انتهاء الامتحانات وانتهاء هذه السنة الدراسية الشقة الممتعة المتعبة المهلكة بصراحة يعني. وفي نهاية السنة الواحد بينتاب شعورين متناقضين مختلفين. أما الشعور الأول فهو شعور الخلاص وشعور الفرح والسعادة بأنه قد خلص من هذا الأسر ومن هذا السجن الذي دام لأكثر من 11 شهرا. أما الشعور الثاني فهو شعور الحزن وشعور الضيق لفراق الأحبة وفراق الإخوة من زملائي وفراق أساتذتي المدرسين. طبعا ربنا يا رب يبارك فيهم ويجزيهم خيرا. انا مش مصدقه، محدش مصدقه. جبت 50% مش مشكله، مش هيدخلوني حاجه، انا نجحت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بك يا عزيزي المتابع في فيديو جديد. النهارده نتكلم على شخص رمز جميل جدا لكل المصريين والمصريات، وهو شخص لقبوه بفصيح اللسان. هو يعني ظهر على التيك توك في الآونة الأخيرة والفترة الأخيرة ديت يعني، وكان بيتكلم على ثالثة ثانوي. هو طالب ثالثة ثانوي على فكرة، وكان كل ما يرجع من الامتحانات يعملوا معاه لقاءات يعني وكده، زي كتير من الشباب اللي بتطلع من الثانويه يعني وكده، من الامتحانات الثانويه. ماشي. فجيت ابص على نظره كده اولى للتعليقات يعني والكلام اللي بيتقال عليه يعني وكده، لقيت ان في كلام كتير قوي وحش عليه. يعني مثلا قابلني لو جاب 50% مش عارف ايه وكده، يعني كلام وحش من الكلام ده. لان فعلا بقينا في زمن يعني بيقدر الوحش وبيخلي الحلو، الشخص المؤدب والحلو يعني بيحطه في المقام الاخير. بقينا في عالم وحش قوي الصراحه. ولكن الناس اللي فاهمه فعلا والناس اللي عارفه يعني الحقيقه، اللي هي بتبص على الجوهر وما بتبصش على المظهر. انت شخص دلوقتي فصيح اللسان، متعلم مبادئ دينك وبتحترم ابوك وامك، يبقى يعني حاجه حلوه، حاجه مشرفه، حاجه حلوه يعني. ما تبصش على اي تعليقات، اي حاجه وحشه عليه. ماشي. فالشخص ده جاب اعتقد 92%، ولكن ما حدش اتكلم عنه اول ما النتيجه ظهرت. وظهر بعدها شخص تاني اللي هي زوزو الاردنيه، وانها جابت 50% وعامله احتفال كبير يعني، وظهر لها باين 200 اسد ولا مش عارف قد ايه، وعم بيحسبوا بقى مليون جنيه، خدت مليون جنيه ومش عارف ايه. ولكن هو في الحقيقه لا، اكتر الحاجات دي بتبقى فيك يعني. بيبقوا بيبعتوا اسود فيك يعني، مش حقيقيه. هتاخد بلسانها هي اللي قالت فعلا ان خدت الاسد واحد. فاحنا مش عاوزين نعمل اشاعات وكلام فاضي يعني ملوش لازمه. ماشي. فنبص على ديت اللي هي ظهرت سود الاردنيه وما ظهرتش الشخص الفصيح ده اللي هو جاب درجه حلوه، ولكن هو في بدايته ظهر بكل حاجه حلوه، ان هو شخص حلو فعلا، وفعلا دي من النماذج المشرفه جدا لمصر. ولكن لو احنا بصينا لسود الاردنيه من جانب اخر يعني، اللي هي جابت 50% وفرحانه وعماله بتعمل هليله يعني. ماشي. ولكن لو بصينا على السنه اللي فاتت، كانت السنه اللي فاتت جايبه اعتقد 33% حاجه شبه كده يعني. فحلو ليه عدت يعني، على الاقل هي عدت وخلاص. ولكن دايما عاوزين ننشر الناس الكويسه اللي شبه الفصيح ده، فصيح اللسان اللي هو طالب الثانويه ده.